خالو، شنو، ما ناوي تساعدني؟ لا. هسه شنو رايك تسوي لنا هاي الوصفه؟ شوفيها. خالو، تدري شنو اول شي جذبني بيها؟ شنو هو؟ حسيتها تشبه بيبيتي. صدق؟ بس هاي عيونها زرق ونفس الخدود ونفس صح، انا الحمار. هماتين. هسه شنو رايك نسوي hot chocolate؟ يلا خلينا نسوي، وبالبداية راح نستخدم كوبين حليب، وانا راح اخلي من حليب محمود. راح نخلي الكوبين حليب بالجدرية. هسه راح اخلي خاشوقة واحدة من النشا. نخلي خاشوقتين من الكاكاو الخام، وراح نستخدم خاشوقه واحدة من الشكر. هذا الشكر نزلناه. راح نخلي خاشوقة واحدة من الحليب المحلى المكثف. راح نخلي القليل من الفانيلا هنا أنا عسوله، تمام؟ تفرج، مو قلت اساعدها؟ قاعد اسجل. نخلطها على البارد وبعدين نخليها على النار، نظل نحرك بيه هو على النار حتى شوي يسخن. وعسوله قاعد تسوي ملاعيب العيد. هذا هو قلاصي. هذا هو قلاصي بعد. هذا هو قلاصي، بس عسوله اخذته، بس قولي لا، هاي هي ملاعيب العيد. هاك عسوله. ما احبها. اكليها، قول بسم الله ونجرب. يلا. كلش طيبة ونصيحه، جربوها. شو تقولين عسوله؟ بدي اروح اغسل المواعين. لحظة لحظة، وقف تصوير لو سمحت، وقف.